كان الحسد والغيرة والنفاق. انا نقول يتامى زين العابدين بن علي. بالعمر ساعات ياثر، وانا ديما نقول بعد 70 راه واحد ياخذ ويعطي. وخاطبوا الناس بما يفهمون، فما ناس تفهم كان بالعصا. 23 سنة ما تكلمتوش، 23 سنة تاكلوا في العصا، 23 سنة ما تنجم تقولوا شيء، اليوم c'est vrai كلهم ولينا رجال. الجمعية في سهرية كل جمعة 9 متاع الليل مباشرة على تونسنا.